انا تو معاق وما عنديش مورد رزق، معناها معاق. تولي الاغتصاب ما عادش فوضوي، تولي بالقانون. حتى يعطوني رخصه. يعطيوك رخصه في اطار القانون، اما اللي عاجبك اللي كان موجود هنا. انا لا لا، يعجبك اللي كان هنا. سيد الرئيس. وتعرف شو يصير انت. نعرف تعرف شو يصير، انا نعرف. وتعرف شو اللي يصير والتجاوزات اللي صايره. سيد الرئيس. اي كل معاق. ما هو ملك عموم، تاخذ رخصه عندك الحق من ذوي الاعاقة باش تاخذ رخصه باش، ولكن في اطار القانون. في اطار القانون سيد. بس هو اللي منقوص لنا في الصنعة الجازوز. والله الجازوز برشا. معناها ما زال تو كان ازمة الجازوز في تونس. الجازوز، الحليب موجود، السكر ساعات موجود، ساعات مش موجود، الفارينة كيف كيف، كل مرة كيف. كل مرة كيفاش. كل مرة كيف كيف، وربي يصلح حالنا وكا. اختي خالصة.